هادشي اللي دار هاد الدري هذا اليوم مستحيل ولا قليل فين باقي تلقى الرجال اللي قادرين. هاد الموقف الرجولي اللي صدم فيه بزاف ديال الناس حتى ولاو يقرروا، حتى ولاو يقولوا عليه انه جزائري. هادشي اللي دار راه في المغرب وانتم تشوفوا معاه. كيف ما شفتوا معايا تلقى لهاد الهوندا اللي كانت غادية في الهبطه. بغيت غير نعرف هاد الناس اللي كيحطوا طوموبيلاتهم في الهبطه وما كيديروا لا frein à main لا frein لا والو وكينزلوا، وهو مسكين ضحى بطوموبيلته باش يوقفها، واللي كانت الله يستر تقدر تدخل في شي واحد ولا دير شي حادثه اللي مميته. صراحة هادشي اللي دار والله تعجبني بزاف. قليل كيف ما قلت، قليل الرجال بحال ما هكا، وراه مسكين خصنا نوقفوا معاه نديروا ليه تعويض مالي، ماشي غنبقاو نشكروه غير بالفم. انا هادشي اللي بان ليا. شاركوا معنا الراي ديالكم في التعليقات.